أجراس القيامة تقرع والحياة قاربت على نهايتها. شرايين الحياة في الكرة الأرضية تجف وتضمر. الجفاف يضرب أركان الكون. الماء في تناقص، وجنان الأرض تتحول لصحارى، وأبواق حروب على المياه تقرع. فكيف تكون هذه الحروب؟ وأين ستكون نقاط الصراع المحتدم فيها؟ الجفاف يقتلنا بصمت. حرارة شديدة وأمطار غزيرة وفيضانات استثنائية وحرائق غابات وعواصف وتفاقم ظروف الجفاف، كل ذلك ليس سوى مجرد أمثلة على ظواهر مناخية متطرفة ومتعاكسة تزداد شدتها وتتسارع وتيرتها عبر العالم، لكن الأسوأ لم يأتي بعد. جملة لخص بها نوا ديفان باف عالم المناخ الأمريكي والأستاذ بجامعة ستانفورد: ما يشهده العالم حاليا من تقلبات شديدة للمناخ. فالحرارة ارتفعت والجفاف حضر ليعم أوروبا كلها تقريبا، ليس فقط فرنسا وحدها حيث انخفض منسوب مياه نهر الراين مثلا، وأيضا ليس سويسرا وألمانيا أو هولندا وحدها، والتي جميعها أعلنت حالة الطوارئ بسبب الجفاف وارتفاع الحرارة، لتتبعها إسبانيا والبرتغال فبريطانيا، حتى طالت هذه الموجة رومانيا وبلغاريا وصربيا، وكأنها حرب تشنها الطبيعة على أوروبا. وليس فقط أوروبا، فأغزر أنهار العالم تجف وتنضب، من الراين إلى بو فدجلة والفرات والنيل. وبينما يعلن أصحاب العلوم أن خطرا جيولوجيا يحدق بالأرض، ينبه خبراء السياسة من حروب ستندلع بسبب كل هذا. فحرب المياه الأولى تقرع طبولها وتنذر بحروب أخرى. حرب المياه الأولى. الصراعات حول المياه، المورد الطبيعي الوحيد الذي لا يوجد بديل يمكن أن يحل مكانه، ليست بجديدة أبدا، فمنذ زمن بعيد تشتعل صراعات حول الأنهار، لكنها لم تتعد على مر التاريخ كونها مناوشات. لكن اليوم يصف الخبراء الصراعات القادمة على المياه بأنها ستكون حروبا حامية ستشمل كل موارد المياه العذبة في العالم، من أنهار الشرق الأوسط كالنيل والفرات ودجلة والأردن إلى أنهار أوروبا. وبحسب الخبراء فإن حرب المياه ستتخذ شكلين: الأول بالذعر الذي سيعم أكثر من 150 مليون شخص سوف يتحولون إلى لاجئين بسبب المناخ. أما شكل الحرب الآخر فهو الصراع المسلح، والذي بات وشيكا جدا اليوم. أزمات عالمية سببها المياه. أزمات كثيرة سببتها المياه العذبة، أشهرها 3 أزمات. الأولى بين الهند وباكستان، وهي الأزمة التي تجري أحداثها التي اندلعت عام 48 و900 وألف بسبب مياه الري في إقليم كشمير، الذي يشهد نزاعا طويل الأمد بين البلدين. أما حرب المياه في الإقليم فقد استغرق حسمها 12 عاما، حتى استطاع الطرفان التوصل إلى اتفاقية تحت رعاية البنك الدولي أطلق عليها اسم اتفاقية نهر السند، وذلك عام 60 و900 وألف. وأيضا من الصراعات على المياه كانت المناوشات المتفرقة بين إسرائيل وسوريا بسبب حوض بحيرة الحولة، والتي كانت تجري بشكل متقطع بين عامي 51 و900 وألف و53 و900 وألف. كذلك اشتعلت توترات كبيرة ومتصاعدة بين العراق وسوريا عام 75 و900 وألف بسبب تراجع منسوب نهر الفرات بشكل واضح على الجانب العراقي. وقد توجه البلدان يوم ذاك إلى جامعة الدول العربية، وكادت الأزمة تصل إلى صراع عسكري على الحدود العراقية السورية لولا تدخل المملكة العربية السعودية من أجل حل الأزمة. واليوم تراجع منسوب نهري دجلة والفرات لدرجة كبيرة، حيث استغلت تركيا وإيران الحروب المشتعلة في المنطقة، ما أثر بشكل ملحوظ على منسوب نهر الفرات تحديدا. وإلى مصر والسودان، حيث النزاع المشتعل حول مياه النيل والذي وصل حد الاشتباك العسكري عام 58 و900 وألف
وانتهى بتوقيع الطرفين اتفاقية مياه النيل. ومن مصر والسودان إلى صحراء إقليم أوجادين الذي كانت موارده المائية سبب صراع حاد بين أثيوبيا والصومال بين عامي 63 و900 وألف و64 و900 وألف، سقط خلاله عدد كبير من الضحايا. أيضا كان نهر السنغال سبب نزاع كبير بين السنغال وموريتانيا في الفترة بين 89 و900 وألف و91 و900 وألف، حيث اشتعلت معارك كبرى راح ضحيتها المئات من الفلاحين بالقرى الحدودية. وفي أفريقيا جنوب الصحراء الكبرى تسببت قلة الأمطار خلال ال20 سنة الماضية باشتعال أعمال عنف تطورت لحروب أهلية، ونتجت عنها تغيرات في الأنظمة لعدم قدرتها على السيطرة على الأمور. كذلك كانت المياه السبب في هجرة الكثيرين. تنبؤات بحروب قادمة. انعكاسا لصراعات الماضي وفي بحث عميق ومكثف للأزمة الحالية والصراع المتوقع اشتعاله ارتباطا بالموارد المائية، يرى الباحثون أن هناك خوارزمية يمكن الاعتماد عليها للتنبؤ بأماكن حروب المياه التي من المتوقع اشتعالها قريبا، حيث وضع الخبراء 5 مراكز سوف تكون بؤرا لهذه الحروب القادمة، وهي نهر النيل ونهر الغانج برهامابوترا ونهري دجلة والفرات وكولورادو، وجميعها تعد من أهم الموارد المائية حول العالم، والتي سيزيد التنافس عليها خاصة مع التغير الحاصل في المناخ العالمي والنمو السكاني المتزايد بشكل سريع، ما يمكن أن يزيد من احتمال حدوث نزاعات مرتبطة بالمياه. وقدر العلماء نسبة حدوث الحروب حول المياه بأنها تتراوح بين 75% و95%، وذلك في فترة تتراوح بين 50 إلى 100 عام. منذ عام 12 و2000 صنف شح المياه على أنه ضمن المراكز ال5 الأولى على قائمة المخاطر العالمية بحسب تأثيرها، وعام 17 و2000 كان الجفاف سببا في أسوأ أزمة إنسانية منذ الحرب العالمية الثانية، حيث أجبر 20 مليون إنسان في أفريقيا والشرق الأوسط على مغادرة بلدانهم بسبب الحروب التي اشتعلت بسبب نقص المياه والغذاء. أيضا تم تصنيف صراعات المياه إلى 3 مجموعات، فهي أولا محفزة للنزاع، حيث تتسبب مصادر المياه بصراعات وحروب، وثانيا المياه تكون كسلاح للنزاع، وذلك حين يستعمل المتحاربون أنظمة المياه كأسلحة في صراعاتهم، مثل حجب المياه بالسدود أو افتعال الفيضانات. والنوع الأخير حين تكون مصادر المياه أحد أهداف الحروب أو النزاعات، باستهداف موارد المياه أو محطات المعالجة أو خطوط الأنابيب أثناء الصراعات المسلحة. يقول بيتر جليك رئيس معهد باسيفيك في أوكلاند: مع استثناءات نادرة جدا لا أحد يموت من العطش بالمعنى الحرفي، لكن المزيد والمزيد من الناس يموتون بسبب المياه الملوثة أو النزاعات الحاصلة على المياه.